مساء الخير عليكم شباب جميعا، أهلا بكم مرة جديدة. يا رب تكونوا بخير جميعا يا رب. النهاردة هنكمل مع بعض كورس السياحة، الحلقة الرابعة النهاردة من أهم الحلقات في الكورس. هنعرف يعني إيه سياحة، مين هو السائح أو مين هو المسافر اللي احنا بنشتغل شغلنا عليه كله. تمام، إيه المنظمة اللي احنا شغالين تبعها. دي معلومات مهمة جدا جدا، فيها في النص كده شوية معلومات. هي مش معلومات كتير، بس أهم المناطق السياحية في العالم، لأنه مع أنواع السياحة اللي هناخدها هناخد فين الأماكن مثلا زي الترفيهية، الجبلية، الصحراوية، الدينية. في أكتر من نوع للسياحة، هناخد أنواع السياحة برضو النهاردة. تمام. الحلقتين دي والجاية هناخد فيهم معنى السياحة والسائح وأنواع السياحة، سواء سياحة عن طريق النشاط، نوع السياحة بالنسبة للنشاط وبالنسبة للحدود الدولية. وبعد كده المرة الجاية عشان الموضوع طويل هناخد منظمة السياحة العالمية وأهدافها، اللي احنا شغالين معاها، اللي احنا شغالين تحت طائلتها أو تحت، يعني تحت مظلتها. دي اللي هي منظمة السياحة في العالم، يعني عاملة تنظيم للسياحة في العالم كله، وفي لها أنواع برضه ولها أهداف سوري، لها الأهداف بتاعتها بتعمل إيه بالظبط. تمام. فهناخد ده علشان ده المفروض احنا دارسينه، يعني اللي دارس سياحة وفنادق اكيد درسه، بس اكيد طبعا الكلام اتنسى، فاهم مقتطفات او فاكر بمقتطفات منها. فده اهم حاجة ان احنا نعرفها علشان نبدأ شغلنا صح او نبدأ في المجال صح برضه. دي معلومات ثقافية اضافية ملهاش دخل بسيستم لا فنادق ولا حاجة، دي بس معلومات عن المجال بتاعنا عامة. ايه اللي فيه، بدايته بيبدأ من فين؟ بيبدأ من فكرة السياحة ايه هي، وبيبدأ من فكرة مين اللي بيعمل السياحة ده، مين اللي بيقوم بالسياحة، المسافر او السائح. طب ايه اللي بيروح ليه السائح او الغرض بتاع السياحة بتاعه ايه، اللي هي انواع السياحة ايه. تمام، نبدأ على بركة الله في اول حاجة، معنى السياحة والسائح. السياحة هي السفر بهدف الترفيه او التطبيب اللي هو العلاج يعني، او الاكتشاف. وتشمل السياحة توفير الخدمات المتعلقة بالسفر. الخدمات طبعا طيارة، تذكرة، فندق، جولة سياحية في النهر، في الجبال. ده كلها الخدمات بتاعتنا اللي احنا بنبيعها للعميل. سايق مثلا، توصيل تاكسي من المطار للسيارة، ليموزين مثلا، أو تاكسي من المطار للفندق، من الفندق للمطار. عايز خدمة سايق يكون معاه مثلا طول الرحلة. تمام، عايز تظبط له باكج كامل، ده كلها خدمات بتقدمها للمسافر، أو اللي بتعملها السياحة للمسافر. تمام. ده تعريف بسيط، يعني هي تعريف هتقول شوية، بس حاولت أبسط الأمور، والعلم ده مش مني. تمام، هتلاقوه كلام أكاديمي شوية، أنا مش مني بصراحة، أنا جايبه من ويكيبيديا. تمام، على جوجل لو دخلت هتكتب ما معنى السياحة والسائح أو أنواع السياحة أو أيا كان، هتلاقي المعلومات دي موجودة هناك، بس أنا حبيت أفيدكم بيها. يعني اختصرت شوية، شلت حاجات زيادة ملهاش لازمة، ظبطت الدنيا كده بحيث تقرا الموضوع كامل معايا كده، أو تسمعوا كده واحدة واحدة يعني. فده المنقول اصلا يا اخوانا من النت، مش من عندي. للامانه حبيت اقول كده يعني. طب مين هو السائح؟ السائح هو الشخص الذي يقوم بالانتقال من مكان لمكان، طبعا لغرض السياحه لمسافه 80 كيلو متر على الاقل من منزله. يعني مثلا انا حاليا، هو ممكن يكون واحد 80 كيلو متر دي برضه يروحها عادي، يعني يسافر لحد او كده يعني، بس بالنسبه له تبقى ترفيه او اجازه، يعني لان انا لو رايح مثلا لاهلي مثلا، انا ساكن مثلا في القاهره واهلي ساكنين في الصعيد، دي معديه ال 1000 كيلو اصلا مش 80 كيلو متر. اخد اجازه من شغلي ورايح مثلا اقعد معاهم اسبوع. دي بالنسبه لي انا اصلا برضو سياحه، رايح اشوف اهلي. ما هو الاهل والاصدقاء والاقارب دي برضو ان انا اروح اشوفهم، دي برضو سياحه، انا غيرت جو برضو من مكان لمكان على الاقل. تمام. وذلك حسب تعريف منظمه السياحه العالميه التابعه لهيئه الامم المتحده. ده هو الشخص اللي بيقول لك يبعد عن بيته 80 كيلو متر كده راح في سياحه كده، ايه هو سائح. حلو. طيب، ايه انواع السياحه بقى؟ انواع السياحه دي اتعملت، او الدول من قبل ما نتكلم في الشغل الاكاديمي بتاعها، بالتعريف الاكاديمي بتاعها او الكلام الاكاديمي. كل دوله لقت في عندها حته معينه ممكن نخليها سياحه. مثلا
لو يكن في مصر مثلا عندنا مثلا الوادي الجديد وطابة على ما أعتقد يعني. الوادي الجديد برضو فيها سياحة علاجية مثلا، تروح هناك فيها علاج للرطوبة على ما أعتقد يعني، على ما أذكر أو على معرفتي، على حد معرفتي مثلا. ففتحوا المجال هناك مثلا. الوادي الجديد دي محافظة واحات يعني، أصلا تبع الواحات أصلا الوادي الجديد دي. فمنطقة أصلا يعني على ما أعتقد نسبة الناس اللي فيها ما يطلعوش 10% من أي محافظة في الصعيد أو في القاهرة أو كذا يعني، على ما أسمع يعني إنه هي بعيدة جدا تمام. فمصر مثلا عملت زي السياحة مثلا طلعت سياحة العلاج مثلا. حلو، اروح مثلا الغردقه وشرم مثلا، دول سياحه ساحليه مثلا، شواطئ وكذا، وفيها جبل وفيها صحاري. شرم الشيخ فيها جبال، بيطلع مثلا سياحه جبليه. سياحه الشواطئ اللي عندنا في الغردقه وفي شرم. تمام. في سياحه الاثار، السياحه الاثريه اللي هي زي اثريه او ثقافيه، ممكن تنفع دي او دي. تاريخ البلد زي الاقصر، اسوان. تمام. مثلا زي دبي عملت ليها يعني الامارات نفسها عملت دبي مدينه سياحيه يعتبر عالميه، بالحاجات الصناعيه اللي عملوها، المباني الشاهقه اللي فيها العاليه جدا اللي فيها دي، المولات، التسوق يعني. اكتر مدينه هي وباريس للشوبينج، دبي وباريس اكبر مدينتين معروفين. فالانواع بتاعت السياحه الدول هي اللي عملتها، هي اللي عملت الانواع دي، مش منظمه السياحه فقط، لا ده في كل مكان منظمه السياحه طلعت نوع واحد اتنين تلاته، فبدات الدول ايه تطلع الاماكن دي اللي عنديها. سياحه شاطئيه طلعت شواطئ، عمل او اصطنعت شواطئ. تمام. صحاري اللي عنده صحراء فتحها مثلا، عمل فيها خلاص يعني، تروح الصحراء الناس خلى البدو مثلا يشتغلوا مع داخلين في هيئه السياحه برضو. لما بتروح هناك الصحراء دي بتشوف بدو فيها، بتركب يعني هي اللي اسمها سفاري بالنسبة لنا في مصر تقريبا، هي الصحراء سفاري. اللي هو بتروح بتركب بيتش باجي، بتشوف مثلا الناس عايشة ازاي هناك كده. زي في الغردقة مثلا اللي هي الرحلة البدوية اسمها عندنا في الغردقة. بتروح في وجبة غدا، وجبة إفطار، بتشوف البيت البدوي هناك، الخبز البدوي، التنورة، مش عارف والله في فن ليهم عندهم كده بيعملوه هناك. دي سياحة برضه. تمام. فكل دولة عملت، مش خدت من الحاجات دي أو عملت لنفسها مكانة، سواء علاجية ثقافية مثلا، في مثلا أثرية كده. فبناء عليه بتدخل دخل للدولة برضه. تمام. نقرا بقى ايه مع بعض. وجدت الكثير من الدول في الصناعة السياحية بديلا استراتيجيا لاستغلال مواردها السياحية وإمكانياتها الطبيعية بشكل يضمن استمدادها ويغنيها عن الاعتماد على مصادر الثروة الطبيعية الخام، وذلك للتخفيف من المشاكل والضغوط الاقتصادية في عصر أصبح فيه الازدهار الاقتصادي والاجتماعي أحد أهم أسس الاستقرار السياسي. فهي الصناعة الأولى من حيث تشغيل اليد العاملة، وأصبح لها دورا متناميا ومهما في التنمية الاقتصادية والاجتماعية. يعني السياحة شغلت ناس وجابت دخل للدولة بعيد عن السياسة وبعيد، يعني عملت ازدهار اقتصادي واجتماعي. تمام. يعني السياحة نوع حاجة مهمة، اقتصاد مهم لأي بلد. طيب ندخل لأنواع السياحة من حيث المكان والحدود. وفي هذا الإطار يمكن تصنيفها إلى الأنواع التالية: السياحة الدولية الوافدة بالإنجليزية inbound international tourism. دول دي اللي هي إيه، اللي هو inbound و outbound أو incoming و outcoming، اللي هو الناس اللي بتجيلك البلد، وهي اللي هم إيه، غير المقيمين والمسافرين إلى البلد المستقبل في مدة لا تقل عن 24 ساعة ولا تتجاوز السنة. السياحة طبعا دي هتبقى على حسب الفيزا. تمام. في فيزا اون ارايفل بيديها لك لمدة شهر، لمدة 90 يوم، لمدة 6 شهور، اقصاها 90 يوم الفيزا اون ارايفل. في سفارات ما بتطلبش طبعا لبعض، مش كل الجنسيات واحد. تمام. لمدة سنة يعني، اقصاها اقامتك سنة في البلد دي. لانه على ما اعتقد تقريبا يعني، اذا رايح سياحة مش رايح شغل في بلد، ممكن جنسيتك تسقط لو قعدت مثلا فترة معينة على ما اعتقد يعني. انا ما القانون ده انا ما اعرفش فيه بصراحة، بس سمعت قبل كده. فهي مدة لا تتجاوز عن سنة، ما علينا من النقطة دي، بس اللي هو مدة ما تتجاوزش عن سنة كده سياحة. أكتر من سنة كده مقيم في البلد. يعني مثلا عندنا أجانب في الغردقة بنشوفها واخدين شقق عندنا، متجوزين مصريين أو هم وعيالهم مثلا روسيين،
إيطاليين أيًا كان، دول مش سياح، دول مقيمين خلاص، هم شغالين، في ناس شغالة فيهم منهم كمان بالسنة وبالاتنين قاعدين وبيروحوا بلادهم زيارة. زي إحنا، ما إحنا مغتربين، أنا حاليًا في الكويت مثلًا شغال مغترب عن أهلي سنة سنتين، وممكن أنزل لهم أجازة، كده أنا مقيم بغرض العمل وليس سياحة. فهم كذلك، في منهم كده الأجانب، في منهم كتير اللي هم الغير مصريين مثلًا، في منهم شغالين عندينا. السوريين مثلا اللي عندنا في مصر، الإخوة السوريين مش سياحة، دول إقامة دايمة، بيجددها كل سنة كل سنتين إقامة. تمام. فبالنسبة طالما برضو لمدة السنة دي لا تقل عن 24 ساعة ولا تتجاوز السنة. الفكرة عشان يطلع من بلد لبلد عايز فيزا، فأنواع الفيز: في فيزا شهر، في 3 شهور، في 6 شهور، في 9 شهور، في سنة. في إقامة مالتي انتري لمدة 5 سنين زي بتاعت أمريكا مثلا، ده 5 سنين تروح وتيجي بها براحتك. بس برضو لحد سنة ممكن تقعد بيها ال5 سنين براحتك هناك مثلا. بقول لك في فيز بيحددها لك إقامتك 90 يوم بس، أنت تدخل مثلا 5 مرات ليك 5 سنين في السنة، ليك 90 يوم بس. لو دخلت قعدت 90 يوم ويوم تاني زيادة ممكن فيزتك تتلغي. دي شروط سفارات بقى لسه الفيز لو دخلنا في الفيز، يعني ما اعتقدش ان انا، لان قصه الفيز تختلف من بلد لبلد، بس ممكن ناخد اساسياتها في كل دوله. هي واحد بتمشي، ايه المطلوب، واحد اتنين تلاته. والسفارات اللي انا اشتغلت في الكويت، شغال في الكويت بقالي 8 9 سنين اهو، هي تقريبا معظمها هي نفس الطلبات المطلوبه في مصر. بتزيد مثلا اتش ار ليتر، بتزيد مثلا اكونت ستيتمنت مثلا. لو في مصر ممكن حساب، او هنا برضه ممكن حساب الاب او الام يمشي. لو الابن عايز يسافر اقل من 18 سنة او اقل من 20 سنة تقريبا، عادي. فكده يعني. تمام. وتعتبر دول الحوض المتوسط واوروبا الغربية والامريكتين دول جنوب شرق اسيا اهم الدول المستقطبة في سوق السياحة. شوف، انا قلت لكم اهي، دي معلومة هتفيدكم برضه، انه امريكا واوروبا وجنوب شرق وشرق اسيا، تمام، دي اهم المناطق اللي بتروحها الناس. حلو. طبعا يجي بعدهم مصر طبعا بالنسبه للسياحه الثقافيه والتراثيه والكلام ده، ويجي بعدهم دبي والدول بتاعتنا احنا يعني. السياحه الدوليه الصادره اللي هي معناها بالانجلش يعني اوت انترناشونال توريزم، يعني انت بتصدر ناس من، انا في الكويت بوديهم، يعني انا مثلا في الكويت هنا بسفرهم سياحه في باريس، في مثلا امريكا، في دبي، في كذا. وبنفس الفكره بالنسبه اللي في مصر، بيطلع ناس من عنده، المصريين بيحبوا يسافروا بره بيطلعهم، دي اللي هي اوت باوند. وهم المقيمين داخل بلد ما، والمسافرون خارج الوطن الاصلي لهم إلى بلد أجنبي آخر في مدة لا تقل عن 24 ساعة ولا تتجاوز السنة، برضه نفس الفكرة سواء داخل أو طالع، نفس الفكرة. وتعتبر دول أوروبا الغربية وأمريكا الشمالية والصين ودول الخليج العربي أهم أسواق المصدرة للسياحة. شوفوا بقى كان بيقول لك إيه هنا: أوروبا الغربية والأمريكتين ودول جنوب شرق آسيا أهم الدول المستقطبة في سوق السياحة، اللي بتستقبل السياحة كتير. دي بقى العكس، فيهم أوروبيين برضه، أوروبا الغربية وأمريكا الشمالية دول برضه إيه، اهو اوروبا الغربيه هنا برضه زي ما هم في سياحه عندهم، هم بيحبوا يطلعوا بره يشوفوا السياحه. هنا اهم الدول امريكا الشماليه والصين ودول الخليج العربي اهم الاسواق المصدره للسياحه. دول هتلاقي دول الخليج كلها اللي هنا يعني، السعوديه، دبي بالرغم انه في سياحه عندهم برضه والمناظر جميله وحلوه، بس برضه بيحبوا يطلعوا، يروحوا لندن، يروحوا تركيا، يروحوا مثلا امريكا كده، اوروبا. تمام. طيب السياحه الداخليه، ايه هي السياحه الداخليه؟ السياحة الداخلية تسمعوا كتير طبعا، اللي في مصر هيسمع لتنشيط السياحة الداخلية بدأ فتح الفنادق لتنشيط السياحة الداخلية. مصر الطيران قررت مثلا تخفيض التذاكر لنسبة 25% كذا. السياحة الداخلية هو المواطن نفسه في البلد نفسها. يعني أنا مصري بروح مثلا من شرم الشيخ، بقى أنا ساكن في شرم الشيخ، بروح القاهرة. أنا في القاهرة بروح الغردقة، بروح الإسكندرية، بروح مثلا منصورة مثلا، أو اسمها إيه دي، الشواطئ بتاعت العجم وكذا. دي اسمها سياحة داخلية. تمام. سكان بلد معين والمسافرين من مكان إقامتهم لغرض السياحة لمسافة 80 كيلو متر على الأقل من منزلهم داخل حدود البلد نفسه، في مدة لا تقل، اللي هو الدولة يعني، عن يوم ولا تتجاوز السنة. ما حدش بيطلع من بيته يروح مثلا شرم الشيخ ياخد له سنة فيها، أسبوع، 10 أيام، 4 أيام كده. طيب دي أنواع السياحة من حيث الحدود: سياحة داخلية، سياحة دولية، سياحة اللي هي الوافدة والصادرة، والسياحة الداخلية. تمام. ده حدود البلد. طب بالنسبة للأنشطة سواء في الداخلية أو الإنباوند أو الأوت كاوند، الأوت باوند سوري، يعني في الداخل أو الصادر أو
اللي أنت لو طالع إيه هي أنواع واحدة، ممكن تكون في بلد وما تكونش في بلد تانية، اللي هي من حيث النشاط. إيه الأنشطة بتاعة التوريزم السياحة؟ اللي هي سياحة الأعمال اللي هي بالإنجليزية، أنا مش عارف بالإنجليزية يعني إيه. سياحة الأعمال اللي هي business tourism. تمام. هي مصطلح يعني به الرحلات السياحية بغرض حضور المعارض والمؤتمرات والاجتماعات والاشتراك بها. ده كله سياحة، بيروح يحضر رجال الأعمال. زي وبرضه احنا برضه بنروح نعمل بيزنس زي الاي تي ام بتاعنا لما هو دبليو تي ام، المعارض السياحه بتاعتنا. ما احنا برضه بنروح بغرض الاعمال، ان احنا بنجيب شغل من هناك، بنجيب وكلاء اوف لاين، بنجيب طيران، بنعرف الدنيا فيها ايه بره، بنجيب دوله جديده ندخلها دولتنا بحيث نودي الناس سياحه فيها. تمام. اللي هو رحلات سياحيه، اللي هو انا واخد الرحله ومسافر علشان شغل من الاخر عمل، بغرض حضور المعارض والمؤتمرات والاجتماعات او الاشتراك فيها، في معارض السياحه، في معارض الرياضه، في معارض مثلا التسويق، معارض عالميه، في دبي بيحصل منها، في مصر مؤتمرات ومعارض بتحصل عندنا، ناس بتيجي من بره بتحضرها، دي سياحه برضو بالنسبه لهم. وفي دبي في لندن في امريكا في كل معظم دول العالم في بتبقى مؤتمرات عندهم ومعارض، معرض السياحه والسفر. تمام. معرض السيارات العالمي، معرض مش عارف ايه كده. طيب، وقد اهتمت الكثير من الدول بتنمية تلك الرحلات من خلال تطوير العناصر المرتبطة بها، مثل تطوير مراكز المعارض والمؤتمرات والفنادق والمطارات، وتطوير البيئة التنظيمية والإجراءات الحكومية، وتطوير القدرات البشرية والتسويق لها. بمعنى إن كل دولة لقت إنه في عندها المؤتمرات والكلام ده، اهتمت أكتر انها تنمي الحاجه دي اكتر، وتطور فيها. ايه اللي بتعمله؟ بتطور في العناصر المرتبطه بيها. المراكز المعارض مثلا، كان معرض صغير كبروه. مؤتمر المعرض، الاماكن المعارض والمؤتمرات. الفنادق، بدل ما فندق مثلا بعيد عن يعني انا عندي معرض مثلا اي تي ام لما رحته في اي بي ثاني تقريبا، او وده ثاني، مش فاكر اسمه بالظبط، في حاجه اسمها ثاني. ده باب المعرض في باب الفندق في دبي، ده فندق من الفنادق، هو المعرض في الديره، حواليه فنادق كتير المعرض. فدي حاجه زي دي دبي عملتها بحيث اللي يجي المعرض ما يحتارش يروح فين، بدل ما يروح الشيخ زايد 40 دقيقه رايح و40 دقيقه جاي. ومثلا لو واحد عارض حاجه مثلا يقعد طول اليوم فيه، لا مش ده، مش هيروح يعني. انا بدور على الراحه قبل ما اروح، عشان اعرف انا لو رحت تعبان مش هعرف اخدم العميل. انا لو رحت بدور على حاجه وسكنت في فندق بعيد عشان اروح هلكان، مش هعرف استفاد بحاجه. فدور مثلا الفنادق خلاها قريبه من الاماكن المعرض اللي بيعملها مثلا. والمطار برضو نفس الفكره، يعمل المعرض قريب ما بين المطار وما بين المدينه، زي بتاع دبي برضو، من المطار للمعرض ربع ساعه بالكتير. تمام. والمطارات، وتطوير البيئة التنظيمية والإجراءات الحكومية، برضو الإجراءات بيسهلوها شوية، برضو مش مطلوب منك حاجات كتير غير مثلا رخصة الريادة بتاعتك، كده يعني. تطوير القدرات البشرية والتسويق لها، الحاجات الناس اللي هناك هتلاقي عمال وموظفين مستنيينك برضو جاهزين هم يخدموك. واكتسب هذا النوع من الرحلات مسميات مختلفة، مثل سياحة الأعمال وسياحة المؤتمرات والمعارض وسياحة الاجتماعات. ممكن يروح حد رايح في اجتماع شغل، ياخد العمال، ليه شغل بره مثلا في باريس، هيأجر قاعة كده ويعمل فيها المؤتمر بتاعه. تمام. حد ياخد حاجة من مصر مثلا يعرضها هناك، شغل مصري، هيروح في أي معرض كده يروح يأجره عشان يعرض الحاجة بتاعته، لو الحاجة بتاعته ملهاش معرض خاص يعني. تمام. طيب، تسهم في تنمية وتطوير التجارة للشعوب والدول والمدن. سياحة الأعمال دي طبعا ناس رايحة وجاية وداخلة فيه شغل، بتعمل شغل وبتجيب شغل وبتجيب فلوس للبلد برضه. فهي تلعب دورا اقتصاديا وسياسيا مهما في دعم الاقتصاد المحلي والتعريف بمنتجات وصناعة الدولة والترويج لها، إضافة إلى دورها الكبير في تنمية قطاع السياحة والتعريف بالدول. تمام. إيه الأنواع بقى السياحة؟ أول حاجة سياحة المغامرات. دي مش أول حاجة طبعا يعني، أنا أخدتهم كده، شفت هو في حاجات كتير شلتها طبعا، لو قريتوا المقال هتعرفوا ايه اللي شلته في الويكيديا. تمام. سياحة المغامرات هو مصطلح يستخدم للدلالة على نوعية الرحلة السياحية التي تستهوي الأفراد الذين يبحثون عن نوع معين من النشوة والمخاطرة. معروف مغامرة يعني أنا هخاطر، يعني سياحة الجبال دي يعني لما أروح أتسلق جبل، وأنا ما أعرفش يعني تسلق الجبل، أو قريت عنه شوية، عندي خلفية بسيطة، دي مغامرة. أنا بحب المخاطرة وبحب المغامرة، بروح. تمام. ايه بقى زي ايه؟ زي رحلات التجديف في الانهار، اروح نهر كده مع نفسي، اغرق ما اغرقش اروح اخد مركب كده اطلع بيها طبعا بيكون معاك امن وكده برضه، لا ربما لا قدر الله تحصل لك حاجه.
بس انت بتغامر بقى، بتنزل البحر، ف او او بتنزل الميه كده، اللي هو ممكن في الشلالات بتاع. في ناس ما تقدرش تجرب كده، فلو جربتها مغامره بالنسبه لها. وركوب الامواج في البحار الهائجه طبعا اهو، يعني امواج عاليه وبتاع تركب فيها، اللي هي التزحلق على الامواج دي. تمام. فالبحار الهائجه ورحلات الصيد في اعالي البحار، بحر عالي جدا تروح تصطاد فيه. وسباق القوارب في فصل الشتاء. وحسب التدقيق العلمي لسياحة المغامرات، فهي تضم كل الأشخاص الذين يركزون على البحث عن الخبرات الغامضة. عايزين حاجة غامضة، حاجة جديدة. أنا رحت مثلا دبي، رحت باريس، رحت أمريكا، ما لقيتش. يعني رحت سياحة كأي سائح عادي، أنا عايز أعمل حاجة غريبة في السياحة بتاعتي. ويعيشون لحظات من التحدي والاستكشاف والخطر والاطلاع على الغرائب ومراقبة السكان وعاداتهم، مثل تسلق الجبال كجبال الأطلس، أو ركوب الأمواج، أو التزلج بالرمال الصحراوية وغيرها. طيب، ايه السياحة تاني الترفيهية؟ هو كده. هي السياحة السفر إلى الوجهات السياحية بغرض الترفيه والاستجمام أو الترويج عن نفسي. يعني بروح مكان هادي كده وأقعد فيه وتمام وزي الفل ومية مية ومرتاح نفسيا. مش لازم أروح مكان كده واو وكده، لا، بس هو إيه، هو اسمه غيرت الجو. ده تغيير الجو، يعني السياحة الترفيهية ده تغيير جو فقط. يعني مش عايز يعمل شوبنج الراجل، ولا مش عايز يلف، ولا مش عايز. عايز يروح مكان كده ما حدش يعرفه فيه من الآخر، ويقعد في الفندق، ينزل شوية في الكافيه تحت، يشرب حاجة بتاع مع نفسه، يتمشى شوية كده. طيب، سياحة دينية اللي هي ايه؟ السفر بهدف زيارة الأماكن المقدسة بالنسبة للأديان، مثل مكة المكرمة والمدينة والقدس بالنسبة للمسلمين. والقدس برضو بيت لحم، والفاتيكان، والأديرة المختلفة بالنسبة للمسيحيين، ومنها دير سانت كاترين في جنوب سيناء في مصر. وكذلك زيارة الأشرام أو المعتزلات الدينية في الجبال بالنسبة للهندوس والبوذيين. عايز أقول لكم إحنا عندنا أكبر سياحة دينية في العالم في مصر. أكبر سياحة دينية بمعنى أكبر سياحة دينية. يعني بس مش بس دول، لا، مع احترام المسلمين والمسيحيين، مش بس القدس وبيت لحم، احنا كده بنروح كحج وعمرة، تمام، او قدس. لا، بس السياحة الدينية عندنا احنا في مصر معالم أثرية قبطية يهودية إسلامية ملهاش عدد، ملا حصر ليها. مش سانت كاترين بس. مش هروح سانت كاترين بس انا عشان اقول رحت سياحة دينية بالنسبة لي، لا. في عندنا أديرة. يعني انا دارس الأديرة والمساجد والجوامع اللي في مصر. وده اكتر، يعني القبطي والاسلامي، الجزء القبطي والاسلامي في الدراسه بتاعتي كنت احبه اكتر جزء. تمام. مع ان انا الاثار اصلا هو كله اثار كان في بعضه، بس الاثار المصريه كانت اهم جزء فيه. بس انا كنت بحب القبطي والاسلامي اكتر جزء فيه. كان كتاب واحد من عندنا. تمام. عندك في مصر معالم سياحيه كتيره. مصر القديمه مليانه كنايس. ابي سرجة مثلا، ماريجرجس، في كتير. دي مصر القديمه بس. عندك المعلق، دير المعلق، الكنيسة المعلقة، الدير اللي هو في دير كده، دير الأنبا سمعان الخراز، اللي في المقطم. بفتكر المنطقة عشان افتكر الاسم. ده بالنسبة للديانة ده في كتير. بس دول يعني اللي هم على بالي، واللي أهمهم يعتبر برضو. تمام. في بالنسبة للجوامع، جامع أحمد بن طولون، جامع محمد علي، جامع القلعة اللي هو برضو بتاع محمد علي، يعتبر جامع محمد علي أو القلعة اللي في القلعة. في أكتر، في كتير جامع الفتح. يعني يعتبر في طراز عثماني، في اللي هو بالنسبة للجوامع، في طراز عثماني، في اللي هو تركي والبيزنطي والحديث والمعاصر. التشكيلة بتاعتهم دي روعة. يعني احنا بس لو نشدد شوية أو ناخد يعني. لكن احنا ما فيش فعل بالفعل سياحة يعني هو اللي بيجي مش لازم مسلم او مش، هو بيتفرج على السياحة الدينية اللي في البلد. مش شرط يكون مسلم عشان يروح الاماكن دي. يعني هي النقطة دي بصراحة انا بعترض عليها من التصنيف بتاعها. مش شرط، لانه الاجانب بيكونوا ملحدين وبيجوا بيزوروا كله بيزوروا المسجد وبيزوروا الجامع، لانه دي اثار في الاول وفي الاخر عندنا، وتاريخ وحضارة غير الحضارة الفرعونية خالص. المعبد اليهودي ده في حارة اليهود، اللي فيه اللوحين، اللي كان فيه لوحين الشريعة بتاع موسى. عندنا هتلاقي كل ما تدخل الطراز البيزنطي والطراز الفسيفساء اللي هو اللي في الكنائس ده وفي الجوامع. عندنا جوامع روعة.
أنا بس مش فاكر بالضبط، إحنا ممكن ناخد كورس كامل عن الحاجات دي، لأنه بجد حاجات روعة يعني. إحنا لو أنا في مصر وشغال في مصر ومستقر، يعني أنا اشتغلتها بس يعتبر 5 6 شهور في مصر السنة اللي فاتت، ما اشتغلتش كتير، بس عرفت كذا حاجة فيها. أنا هركز على الحاجات دي، لأن الحاجات دي لو عملنا جروبات ليها في بيتعمل بس بسيط، بس لو ركزنا فعلا زيها زي الآثار، زيها زي الشواطئ، زيها زي كذا أكتر شوية، هتجيب فلوس للبلد، وهتجيب أكتر كمان من الآثار الفرعونية. لأنه بعد يعني كل ما يحصل فيه تحديث، فيه حديث، عصر حديث، عصر أحدث أحدث أحدث. فالأسلوب العثمانيين والبيزنطيين وكده أحدث من بتوع الفراعنة شوية حجارة واتكسر دلوقتي، لكن ده ما زال الناس بتصلي فيه، أماكن بتصلي فيه الناس وما زالت مفتوحة، وطرازها روعة، أروع من هو آثارنا. أنا مش بقلل منها، مع احترامي ليكم، بس هو بس شوية العلو اللي في المباني الأثرية بتاعتنا مخلية السياحة الدينية عندنا شوية مقللة يعني. بس اتمنى من الناس اللي شغاله في مصر تهتم شويه بالسياحه الدينيه، ويجي اجنبي عنده يشوف واحد واثنين وثلاثه من كذا جروب، ويطلع لهم مرشد حتى لو اكتر من لغه، يطلع لهم مرشد انجليزي معاهم، ويزور لهم ابن طولون القلعه، يلففهم القلعه باللي فيها. ده اللي بيحصل، هو بيحصل، بس بيحصل ايه، شويه تور ليدر على شويه تور جايد شغالين. الزبون ما علق معاه مثلا، طب تعالى اوديك هنا، تعالى اوديك، بينزله بس بيوريه كده وخلاص، ممكن ما يشرحلوش، والزبون ياخد له صورتين وخلاص، ممكن ما يشرحلوش حاجه عن تاريخ المكان، لانه معظم المرشدين اصلا شغالين اثار فرعونيه، مش اثار دينيه. طيب ناخد بقى بعد كده السياحه الثقافيه، وهي ويكون الهدف منها زياره الاماكن والمواقع الثقافيه والمتاحف والمآثر والمعالم التاريخيه، زي عندنا في مصر السياحه، وفي اليمن وسوريا فيها برضو الحاجات التراثيه يعني، اللي هي زي الفراعنه اللي عندنا في مصر، ومعالم التاريخيه اضافه الى اكتشاف عادات وتقاليد الشعوب الاخرى. تمام. سياحة الشواطئ دي اللي قلنا هنلاقيها في الغردقة عندنا، نلاقيها في شرم الشيخ. هي تنتشر في البلدان، هذه السياحة في البلدان التي تطل على البحر وتحتوي على مناطق ساحلية جذابة، ونجد هذا النوع من السياحة الشاطئية في الكثير من بلدان العالم. اهو يعني شوفوا، انا بقول لكم ليها تستفادوا برضو وثقافة، لان هو بيقول لك الاماكن اللي ممكن لو حد جالك انا عايز اروح بحر، اروح فين؟ عايز اروح شط، اروح فين؟ اروح مية، عايز اعوم، توديه الاماكن دي: دول حوض البحر المتوسط، ودول البحر الكاريبي، وجنوب الخليج العربي كعمان، ودول البحر الاحمر كعندنا في مصر، إضافة إلى زوار البحر الميت بفلسطين والأردن، وبعض الجزر الزائعة على الصيد كجزر المالديف. جزر المالديف دي من أروع، وهي والكاريبي من أروع الشواطئ اللي في العالم والبحار اللي في العالم تقدر تروحها، أو المحيطات. من أروع من جزر المالديف دي، من أروع يعني. بس كفاية تقول للعميل جزر المالديف روحها، وهتاخد لك فيلا على البحر خاصة بيك، وكمان هتوصل من المطار للفيلا بتاعتك عن طريق بوت الزورق ده، اللي هو المركب صغيرة كده بتوديه لحد البحر، أو لانش لحد سور المكان الإقامة بتاعه الفيلا. ده روعة، دي لوحدها. كما يرتبط بها نوع آخر، وهو سياحة الغوص كنشاط سياحي له علاقة مباشرة بالسياحة الشاطئية. الغوص والسياحة الشاطئية واحد في المناطق الساحلية. تمام. السياحة الصحراوية اللي هي السفاري اللي عندنا في مصر عشان نفهم معناها بالظبط. تمام. تعد السياحة الصحراوية واحدة أبرز الأنواع السياحية التي تشهد تطورا في السنوات الأخيرة، والتي تعرف إقبالا متزايدا من قبل السواح الذين يبحثون عن اكتشاف مناطق جغرافية وتاريخ مخالفة عن تلك التي ألفوها وعرفوها، يعني حاجات غير اللي عرفوها. وخاصة في فصل الشتاء، حيث يقصد السياح الأوروبيين الصحراء هروبا من البرد القارس والتمتع بعشية الشمس الدافئة، مثل وادي رم الأردن. حلو. احنا عندنا هنا السحاري بتاعتهم دي، أو السياحة الصحراوية اسمها البر. يروح في الصحراء كده، يعمل له خيمة هنا الكويتي، أو عادي أي حد ممكن يروح هناك، بتبقى تحت رعاية البلدية هنا، او مجلس المدينه زي عندنا في مصر كده، بيروح بيأجر وبيدفع فلوسه وبتاع، وبيكون في خدمات هناك وفي شرطه وكده. تمام. السياحه الجبليه بعد كده، اللي هي تسلق الجبال طبعا، من اول من قبل ما نقول اي حاجه جبليه، الجبال. السياحه الجبليه او سياحه المناظر الطبيعيه تعود اصولها على شكل اتيكيت بالنسبه لاوروبا الى القرن التاسع عشر، مع اكتشاف خاصيه الجبل كمكان للاسترخاء النفسي وممارسه مختلف الرياضات الجبليه. وعرف هذا النوع من السياحه في السياحه باوروبا خصوصا، وذلك في
مع بداية إنشاء المجتمعات السياحية الجماعية في المملكة المتحدة مثل منتجع ساوثند ومارجت وبلاكوبل. كما كان للحركة الرومانسية الإنجليزية تأثيرا على تطور وجهة السياح، حيث برز الاهتمام بالمناظر الطبيعية، فأصبحت مناطق مثل جبال اسكتلندا وجبال الألب السويسرية أماكن سياحية مهمة في أوروبا. هو لو حد عايز يتسلق جبل يروح رياضة جبلية، كل المعلومات دي عندك. أنا طولت وسبتها زي ما هي عشان فيها معلومات كتير. والسياحة الجبلية تعتبر سلاح ذو حدين، فمن ناحية تساهم في توفير فرص الشغل لساكني الجبل، وما تساهم به من عائدات لهذه المناطق، بذلك تساهم كذلك وفي وقف نزيف الهجرة القروية. تمام. ومن ناحية أخرى فإنه يتطلب السيطرة على التدفقات السياحية والإدارة الجيدة لها من أجل الحفاظ على البيئة. ويجب علينا أن ننظر أيضا في التأثير على السكان المحليين وثقافاتهم. يعني بتأثر في كذا حاجة. الجبلية دي مش جبال نقول ما حدش بيروحها، لا، ده في ناس ساكنة فيها الجبال دي. تمام. سياحة التأمل، هي دي هنقرا الجزء ده بس وخلاص لأنه طويل. ما أنا كنت هشيله بس ما شلتوش. بس خلينا نقول، يعتبر من أرقى أنواع السياحة العالمية، وهو منتج سياحي جديد على المستوى العالمي. بدأ أول تسويق له على مستوى العالم العربي في الأردن، حيث تم إطلاق أول فعالية في 14 شباط فبراير 2014 في البحر الميت. تمام. ويتطلب هذا النوع تواجد مختصين في مجال التأمل والتفكير لاختيار أماكن الفعاليات المناسبة من قبل هؤلاء المختصين بعد الكشف والاطلاع والاختبار. في مناطق التأمل والتفكير في مجال هذا النوع السياحي لا تكون عشوائية، وإنما تتطلب شروطا خاصة ودقيقة، حيث يحدد الخبراء الدوليون والمتخصصون في الطاقة أنه يجب أن تتوفر فيها كافة الخصائص الفريدة حول العالم والمتعلقة بالطاقة الإيجابية التي يحتاجها جسم الإنسان، وتساعده على الاسترخاء والتفكير والتأمل وإطلاق الأفكار والإبداعات. وقد أوضحت سياحة التأمل والتفكير جزءا من خريطة السياحة العالمية ومتطلباتها الدقيقة، التي باتت اليوم من العناصر الرئيسية المكونة لقطاع السياحة العالمي. وعلى المستوى العالمي تشتهر بها دول شرق آسيا والهند، إضافة إلى العديد من الدول حول العالم، وتستقطب شريحة واسعة من السياح في مختلف ثقافات دول العالم. أنا قريتها على السريع كده لأنه ما فيهاش غير بس إنه في الأردن وفي شرق آسيا والهند، اللي هم ممكن تلاقي مكان تستريح فيه وتسترخي فيه، وبيعملوا أنشطة هناك، بيعملوا فعاليات عندهم. طيب، اتنين، السياحة العلاجية، وهي طبعا حد ربنا يبعد عنكم الشر تعبان بيروح لدولة معينة بيعمل علاج، بيكشف، بيروح المستشفى، سواء عنده خد تقارير من بلد وراح بيها، أو لسه هيروح هناك لدكتور مشهور أو مستشفى مشهورة أو كده. السفر بهدف العلاج والاستجمام في المنتجعات الصحية في مختلف بقاع العالم، كما في الهند على سبيل المثال. الهند والهند وبانكوك، ويأتي بعدها طبعا ألمانيا وباريس ودول أوروبا وأمريكا نفسها برضو. دول الهند وبانكوك أول مستشفيتين على مستوى العالم الناس بتروحهم. هنا في الكويت بقالي 9 سنين، يا بانكوك يا هند، يا بانكوك يا هند، يعني تايلاند، يا تايلاند يا كوتشي. واحدة في بانكوك اللي هي الأمريكية، وواحدة في كوتشي مش عارف، مش فاكر اسمها ايه، اللي في اسم المستشفى الأمريكي اللي في تايلاند. هل مش عارف تبع أمريكا ولا هو الاسم كده، ما أعرفش، بس اللي هو الدكاترة أشهر دكاترة هناك. تمام. طيب، السياحة البيئية، السفر بهدف زيارة المحميات الطبيعية مثل المحميات الطبيعية في أفريقيا. السياحة البحرية هي منتشرة بشكل كبير في الوطن العربي في أغادير. طبعا أغادير دي كاتبينها، هي أغادير اللي هي في كازابلانكا، اللي هي سوري في المغرب، شرم الشيخ، اللاذقية، العقبة، والإسكندرية. دي البحرية اللي هي رحلة صيد، مركب. تمام. غير الشواطئ خالص، يعني تروح جزر في عندنا في الغردقة حوالي 14 جزيرة في البحر، تقدر تروح منهم، تقدر تروح فيهم. تمام. ممكن تطلع رحلة صيد برضه، دي رحلة بحرية مش بعيد عن البحر، بعيد عن الشط، غير الشاطئية اللي هي اللي كعوم أو سباحة بس. سياحة المؤتمرات دي اللي قلناها فوق برضه، اللي هي رجال الأعمال، وهي الأنشطة السياحية المصاحبة لحضور المؤتمرات العالمية، وهي تكون بالعواصم المختلفة حول العالم. سياحة التسوق، طبعا الشوبينج ده ما ننساهوش، وهي السفر من أجل التسوق من الدول التي تتميز بوفرة في مجتمعات الشراء وجودة الأسعار، ومنها دبي أول واحدة. هو فعلا دبي أنا رحتها، دبي بصراحة أسعار ما لقيتهاش أصلا في أي مكان تاني، يعني ما لقيتهاش حتى على الأونلاين، مش هتلاقيها. لو طلبتها من الصين نفسها مش هتلاقي الأسعار اللي هتلاقيها في دبي. ومنها دبي ولندن وباريس وميلانو. طبعا ميلانو دي ميلان اللي هي بإيطاليا، وفرانكفورت وبرلين
بألمانيا، فهي مواقع للتسوق. يعني العميل بيروح يعمل شوبينج، عايز يشتري حاجات حتى لو مفيش حاجة في دماغه، بس هو عايز يروح يعمل شوبينج. ملابس لأولادي، حاجات للبيت، اكسسوارات، ذهب، أشكال جديدة، حاجات جديدة في الذهب بتتعمل هنا وهنا. أجيب حاجة كده استخدمها في البيت، سجاد، أيا كان. إيه بقى، دي سياحة شوبينج بقى، يروح ياخد له بقى مبلغ وقدره كده، تحويشة العمر زي ما بيقولوا، ويروح يعمل حسابه ما يرجعش من غيرهم. طبعا السياحة الرياضية في كرة القدم طبعا. كرة القدم، التنس، السلة، مش كلها بأنواع السياحة الرياضية. إيه هي السياحة الرياضية دي؟ مش جايبين تفاصيل بس أقول لك السياحة الرياضية. المسافر لما يحب يسافر مثلا زي برشلونة، زي بأسبانيا، أشهرهم أسبانيا مثلا بالنسبة للمؤتمرات اللي بتتعمل. الكلاسيكو اللي بيكون هناك، وكأس الأوروبي أو الاتحاد الأوروبي، حاجة زي كده. أنا ماليش في الكورة جوي، بس اللي أعرفه برشلونة من ضمن المناطق، المدن اللي هي فيها سياحة رياضية. هناك في كام فندق حوالين الاستاد اللي هناك، استاديوم مش عارف اسمه، برشلونة استاديوم او حاجة تاني غير برشلونة استاديوم. المهم انه ايه، هناك في 3 4 فنادق حواليه، موفرين فنادق للناس اللي هتيجي. الناس دي حتى لو انا مصري ما ماليش فيه، انا مالي باوروبا، انا بروح. كويت هنا كتير بتروح، والتذكرة بمبلغ وقدره مش رخيصة. دي سياحة رياضية برضه. ان هو بيروح من مكان، من بلده، بيطلع يوم يومين، بيروح يحضر مباراة معينة ويرجع. مثلا مصر راحت شاركت مثلا في كأس العالم مثلا. كأس العالم مش هيتعمل في مصر، هيتعمل في دولة تاني. المصريين بيروحوا هناك. السودانيين، الإيرانيين، الأوروبيين، اللي كأس العالم لما بيتعمل في دولة، دي بتبقى سياحة رياضية. بتيجي الناس من دولهم لدول تانية في مباراة معينة كده هيحضروها. يعني مثلا مباراة مصر مثلا، والفريق التاني اللي هيكون منافس ليها مثلا يوم كذا، انا هروح قبلها بيوم مثلا عشان احضر المباراة بتاعتي، بتاعت مصر والدولة التانية دي. وهكذا، وكل الدول بتعمل كده وهكذا. تمام. كده احنا خدنا السياحة وانواعها. سياحة بانواعها، سواء سياحة داخلية، سياحة من حيث النشاط، سياحة من حيث الحدود، وايه هي السياحة وايه هو السائح. تمام. السياحة والسائح دول أهم حاجة المفروض نعرفهم. اللي هنعرفه أكتر وأحسن من ده بقى وأفضل من، يعني هو كله بيفيدنا في الكورس. هنعرف منظمة السياحة العالمية، إمتى أنشئت وإزاي وأفرعها إيه وأهدافها إيه والكلام ده. ده المفروض نعرفه من قبل ما نبدأ في المجال أصلا. فشكرا ليكم، وخلصنا حلقتنا النهاردة، وأشوفكم على خير الحلقات الجاية إن شاء الله. واتمنى الكل يشارك برضه يا اخوانا في الاسئله اللي بتنزل. بننزل كل يوم، كل يومين، او انا المفروض كل يوم، بس مش بلاقي اجابه على السؤال اللي نزلته امبارح مثلا، فمش هنزل النهارده. فبستنى لحد ما حد يجاوب على السؤال اللي بينزل. انا لو واحد او اتنين، في 2 او 3 مشاركين حتى الان في القناه، تفاعلات واشتراكات سوري، متفاعلين ومتجاوبين بيسالوا. انا بحب كده. اسالوني، واللي تسالوني حاضر تحت امركم. انا بعمل لكم فيديو فيه. ما بطولش، انا طولت اليومين دول، بس معلش ظروف ضغط شغل مش اكتر. فبعد اذنكم شاركوا في رايكم في الاسئله، جاوبوا عليها كده. وشكرا لكم، مع الف سلامه.